هنعمل بيض مقلي عيون باللحم مع السكر. هنعصر شويه لحمه. اوكي. سهله دي وبسيطه، وكل ايه ربات البيوت بتعرف تعصر لحمه ان شاء الله. اوكي تمام. ومش عايز لحمه ايه سمينه. مش عايز لحمه سمينه. سنونة ملح، نونة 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 نونة، والباقي مع حط اللحم بقى كده وكده وحاجات كده وبتاع. يلا هنا بقى ايه برضو مش هخليه يحمر، يعني ممكن تصفروا جنابه ممكن، بس يحمر لا. لطيف كده. طيب شوف كده كبار اللحمه ايه، والله حلوه حلوه اللحمه. مش هعمل دي كلها يعني، هم هعملوكوا كلها بيضتين ثلاثه. في طريقه بقى ايه نعصلك بيها اللحمه تاخد زيت اقل او سمنه اقل او زبده اقل، وتبقى ايه العصاجه. اوكي كفايه كده قوي قوي قوي. مش هزود بقى الدهون فيها قوي، لانه الحقيقه انا عايزها معصاجه ناشفه شويه ما فيهاش دهون كتير، ومش عايزها هي برضو تكون مدهنه، علشان لما هاجي اعمل البيض معاها هديها سمنه او اديها زبده او اديها وريبه، يعني سمنه زبده بلاش زيت. اوكي يعني اساسا معموله بالسمنه فهتبقى لطيفه كده اهو، مع شويه زبده حلوين. تعالى لي اللالي ممكن ينجح. هنا بقى شوية زبدة. اتنين، لا كفاية اتنين. ونحيقها تحييقة. حط لها شوية جوز الطيب وشوية بهارات مجمعة. يبقى شيء جميل جدا. خلاص. اوكي يلا بينا. اوكي نجيب البيض بقى ونعمل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ملحنا على قد البيض. وبعدين نعمل كده. نغطيها. ليه بقى؟ غطيتها ليه؟ عشان الحق اسوي الصفار من فوق قبل ما اللحمه تنشف. اوكي؟ او تحت السلمندر. اوكي؟ ده شغال وده شغال، يعني مش تاخد وقت كتير على فكره. بس الصفار يشد حلو شويه. كده بقى انا ايه؟ ما عنديش مشاكل. كده انا كويس. اوكي؟ عشان هنعمل كده. ناخد دي الاول. Mm-hmm.